السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج مجرد سؤال. قد لا يدرك الإنسان قيمة الأشياء حتى يفتقدها، كما قد لا يدرك قيمة الأم حتى تغيب. في هذه الحلقة ليس لدي رغبة في الحديث في السياسة، سأشارككم في قصيدة كتبتها وقرأتها منذ زمن بعيد حول المغرب. وصدقوني، كل مهاجر تأتي عليه لحظة يفكر في هذا الوطن وفي أهله وربوعه بكل مشاكله بكل عيوبه وبكل ضجيجه. اليوم اخترت أن أشارككم ذكرى المغرب. يوم ودعتك يا بلدي قبلت يد أمي، حملتني السيارة وحقائبي منتفخة كبطل الزمن، مشدودة بأحزمة التجارب والمحن، كلمني السائق الثرثار وهو يحملني نحو المصير، نحو المطار. كلمني عن مباراة في كرة القدم، حدثني عن حب الوطن، كرر النتيجة وأنصتنا لثوان للمذياع. أشعلت سيجارة تبغين أسود ونفثت باللهيبها ما تبدى في الفضاء من أشلائي بعد الرحيل، فتوسدت الحديد وتلحفت رائحة البنزين الملوثة، رأيت المطار في سباتي سراب، تقزمت الأشياء والعمارات والبشر، وهجم الرمادي فجأة فصبغ لون المكان. نظرت من النافذة وعيني على الأرض الغالية الحبيبة، شد الحزام، لا تتحرك لا تدخن، نفذت الأوامر وعيني عليك يا بلدي. آه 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 عليك يا بلدي. نفذت الأوامر وعيني عليك يا بلدي. اختلطت رائحة الرغيف في حقيبتي بروائح العطور الفرنسية وكل الألوان الجميلة البهية وكل العبارات الأنيقة الأجنبية بكل الذكريات العتيقة بكلام الوالدة ونصائح بابا، والدمع ينهمر من عيون الأخت الشقيقة. تذكرت الزحام على باب الحافلات الصباحية، وضعت قلبي في أحشاء كوب ماء بارد، ارتجف قلبي انتفض. تذكرت حلاوة أقصى المآسي، كم كنت أحتج إذا كان الطعام ساخنا أو باردا أو مالحا. تذكرت طعمه وطعمك يا بلدي، تذكرتك يا وطني بكل حواسي، فلا غبار سأنفض عن نعلي، قد فارقت تراب المغرب الحبيب وصار بثقل الذهب والمرجان العجيب. آهن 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 عليك يا بلدي. اقتربت مني المضيفة، نظرت إلى هيكلها، اشتهيت جسمها وسألتها أي سؤال. قلت لها يا آنسة متى الإقلاع، فعرفت للتو أنني دخيل على عالم الطيران، فتجاهلت سؤالي. تعودت على مخاطبة نفسي، تذكرت رفاق الحي في الوطن ومسقط رأسي الذي لن يتكرر وقبر الجد المطلي بالجير وشاي والدتي وخبزها المشوي على الفحم، عودتني رائحة الحنة من زغيبات رأسي المقدس. آه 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 عليك يا بلد. يوم ودعتك يا وطني قبلت يد أمي، وتوقفت عقارب ساعات يومي، فراغ من حولي صب الزمن كماء فوق رمالك. يوم ودعتك يا مغرب ولدت يتيما وذبل كل الجمال بعد جمالك. يوم ودعتك نسيت رائحة الرحيق بعد نسيم أزهارك وعطر جبالك.
آهن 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 يا بلد. حولني فرهاقك إلى رقم على بطاقة رسمية. أسأل عن اسمي بلغة غير العربية، أسأل عن معناه فأضيع في دوامة الإجابات المعجمية. استقبلتني الناطحات والبحار والمسافات وأدوات التفاهم البكمية والمأكولات الكيماوية. كونت بعد المال، تزوجت وأنجبت سلالة وأحفادا ينطقون اسمك يا وطني بالإنجليزية، وينطقون اسمي بالبيزنطية، والمسقط الذي لم يتكرر. وسقطت سقطت من عليائي يا مغرب أبا لأبناء بلا هوية، وسقطت من عليائي أبا لأبناء بلا هوية. وأنت يا بلدي بعدك في ذاكرتي مغرب شمس الكون، لا تغرب الشمس دون مباركة مغربية. لماذا نهاجر يا ترى؟ لماذا نهاجر؟ ألم يكن المغرب رحب الصدر ليسعنا جميعا؟ مجرد سؤال. السلام عليكم.